Hi guys، أنا ليلي واليوم جيت لكم بفيديو جديد كتير cute ومهضوم. هيدي اللعبة اجتني هدية، هي activity، فاليوم حافتحها معكم واعملها. هي الشي هي كتير حلوة، خليني افتحها معكم واورجيكم عليها اول. هلا حنبلش، حناخد مي، بدنا مي، mom please thank you. مي بظن بدنا اكتر، هلا بنشوف لانه نحن عملنا القالب الكبير فبظن بدنا اكتر شوية مي. هيك شو عم بيصير فيها؟ ياي بس بدنا بعد شوي. We're gonna add some. حطينا كتير، يلا ما بيصير. وهلا حنصب المزيج. هيدا the first experience إلي، فإذا عملت شي غلط ما تضحكوا علي. oops هيك. ايه خلص حظبطهم بايدي لانه احسن واسرع. Guys شكلها ما حتزبط معي جمدين. ليك زبطت الحجر، كيف بدي ازبط هلا؟ sorry ما زبطت. ليك الصوت الي، ليك الصوت ما زبطت. اللي بيعرف يكتب لنا كيف نعملها احسن، لان نحن ما طلعنا كثير instruction. طلع هون حاطين قد ايه مطلوب نحط، ونحن حطينا كثير وقليل. يلا هلا بالعافيه هيك. ما زبطت.